نوريكم شي حويجات خديتهم من مروه. كنت دايزه من تما كيبان لي دايرين ال solde وانا ندخل على الله، قلت اجي نشوف شنو عندهم. منين دخلت لقيت عندهم صراحة شي بياسات اللي هما زوينين وكانوا دايرين لهم الثمن نيت ومنقصين، دابا نقصوا منهم الثمن. ودابا غادي نوريكم اول حاجة خديت هي هاد الكسيوه هادي. صراحة زوينة، الثوب ديالها حتى هو زوين، واخا كتكمش شي شوية mais ماشي مشكلة، mais الثوب ديالها ماشي بارد بزاف، يعني واخا تلبسها في هاد الوقيته تجيكم مزيانه، حيت الثوب ديالها شوية سخيخ، يعني ديال الوقيته ديال الخريف، الصيف وخريف. فيها هاد ال design فحال هكا، كتجي في يديها فيها هاد الدوارات هادو غير هما كيبينوا شنو كاين لداخل، يعني خاصك تلبسوا تحت منها. بالنسبة للناس اللي دايرين الزيف راه خاصكم تلبسوا تحت منها شي حاجة. المهم دايرين فيها هاد ال design هكا في يديها حتى هما زوينين. وبالنسبة لتحت يعني ما كتجيش طويلة بزاف، يعني كتجي شوية قصيرة، يعني لتحت غادي تلبسوا معاها شي كولون ولا شي سروال ضروري باش تدرقوا هكا رجليكم بالنسبة للناس اللي دايرين الزيف. وهاد ال ceinture اللي دايرين فيه هنا حتى هي عطيها واحد ال design اللي هو زوين بزاف. وبالنسبة للثمن اللي كانت دايرة ودابا يعني كاين فرق اللي هو كبير، يعني نقصوا في الثمن بزاف بزاف بزاف، يعني في ديك الوقيته انا ما ناخذهاش بهذاك الثمن اللي كانوا دايرين ليها، وقيلا شي 200 وشي حاجة كانوا دايرين ليها. دابا خديتها انا ب 129 كما كتشوفوا معايا هنايا في مروانيت. هنا من قيستها تما عندهم، قيستها صراحة كتجي stylée صراحة زوينة تيديها، يعني هنايا شي كما كتشوفوا الثوب كيفاش داير فيه هذاك les motifs بحال هكاك، ولتحت نتوما كتشوفوا كتجي قصيرة شي شوية. بالنسبة اللي دايرين الزيف راه خاصك ضروري تلبس تحت منها شي حاجة، اللي ما دايرش الزيف راه ماشي مشكل تقدروا تلبسوها هكاك بوحدها. ثاني حاجة غادي نوريها لكم هي هاد السنيديله اللي خديت. كنت هو كنقلب على شي صنداله بغيت نشريها، ما عجبنيش حتى شي ديكور، ما عجبني حتى شي design، ما عجبني حتى بانت ليا هادي عندهم ومنقصين ليهم حتى هما الثمن. غادي نوريكم الصنادل كاينين بزاف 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 منقصين ليهم الثمن، كلهم دايرين ليهم ثمن واحد اللي هو 69 درهم. هنا راه كانت كما كتشوفوا 139. غادي نوريكم كي كتجي في اللبسه، صراحة كتجي زوينة، كتجي stylée، كتجي زوينة. يعني واخا غتقولوا لي دابا راه الصيف عندي واخده صنداله، mais غندوز بها خلال الفترة اللي باقا الشتا ما صباتش، الله يجيب على خير، ديك الساعة عاوتاني نشوف حاجة اخرى. ثالث حاجة خديت هي هاد الكسيوه عاوتاني، صراحة هادي عجباتني بزاف بزاف، ال style ديالها والشكل ديالها كله عجبني. كتجي على هاد الشكل هذا، هادي حتى هي كتجي شوية ما طويلاش بزاف، حتى هي من تحت كتجي حتى هي قصيرة بحال الاخرى اللي وريتكم. فيه هاد كنوريكم زعما ال détail كلشي كنوريه لكم. كتجي من تحت فيه هادوك فريفيرات وهذا وشي كما كتشوفوا هاد الفريفيرات اللي كاينين هنا كيجيو فحال هكا، كتجي زوينة الصراحة من التحت. ويديها تقريبا دايرين فحال الشكل ديال الاخرى، غير هادي دايرين فيها لاستيك من لا لاستيك باش مقبوطين يديها، وفيها هذوك التويشيات بحال هكاك، دوك ال design بحال هكاك. انا غادي نوريها لكم بطبيعة الحال، غادي نوريكم دابا الثمن بشحال خديتها. هادي خديتها قل من الاخرى، من هذاك الفيغ اللي خديت، هادي خديتها ب 99 درهم باش خديتها. ودابا غادي نوريها لكم بطبيعة الحال تما عندهم لبسها كيما كتجي على هذا الشكل هذا، صراحة زوينة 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 بزاف، عجباتني صراحة. غادي نوريكم كيفاش دايرة عاوتاني وهي ملبوسه، شوفوا كما في يديها كيفاش دايرين، وهذاك ال ceinture حتى هي زايداها، حتى هي اللي دايرين فيها حتى هي زايداها، حتى هي جمالية. المهم هادي عجباتني انا اكثر من هذيك الخضرة اللي خديت. وهذا الشيء اللي خديت من عندهم حاليا، حتى الا كنت عاوتاني غادا عندهم نوبه اخرى نقدر ناخذ شي حاجة واحدة اخرى. دابا غادي نشارك معكم شي حاجات اللي قيستهم تما عندهم، ولكن ما صراحة ما عجبونيش، وحتى الثمن ديالهم ما بانش ليا دايرين شي promotion اللي هي كثيرة. المهم شي كسيوات وشي شوميز، المهم شي حاجات اللي هما شفتهم قيستهم وقلت نحط لكم فيديو عليهم، صورتهم لكم كتشوفوهم. ما تعرف يعني شي حد اخر، يعني كل واحد كيبقى الذوق ديالو، يعني يقدر شي حاجة انا ما تعجبنيش وواحد اخر تعجبو وهكذا. المهم خليكم مع التكملة تاع الفيديو. بالنسبة لهاد الشميزه ما خديتهاش حيت صراحة زوينة الشكل ديالها وكلشي، غير هو الثمن ديالها ما كانش ناقصين فيها بزاف، كان داير لها وقع شي 179 درهم. هادشي علاش ما زعمتش عليها ما خديتهاش، رجعت لها عاوتاني باخرى قلت لها كنا منقصين الثمن، mais ما لقيتهاش كاع كاينه هي، شي حد خداها. هاد الشميزه الاخرى بال orange مع كنت باغا نتسطى على شي حاجة بال orange، Mais قيستها ما عجبتني، جاتني واسعة بزاف، حتى الثوب ديالها ما زوينش، وهداك ال orange اللي عاطي بزاف، هداك اللون اللي شوية ما هواش. وهنايا غادي نوريكم الصنيدلات اللي كاينين، صراحة كاينين بزاف، كلهم دايرين لهم 69 درهم، يعني اشكال وانواع، كلهم دايرين لهم 69 درهم. هنايا كنقيس لكم شي وحدينات باش تشوفوا، ويعني كاينين اشكال وانواع. هنا كان داير لهم اكثر، كاينين دايرين لهم 179 درهم، 129 درهم، كلهم نقصوا فيهم الثمن وصراحة زوينين. المهم انا كنقيس فيهم، كاين اللي يعني اللي عجبوني، انا ما لقيتش زعما la taille اللي بغيت ديالي انا، فاش خديت غير هذيك اللي شاركت معكم. المهم يعني كاين ما يدار، الا مشيتو تما بقشوا شي شوية تلقاو ما يدار. وهنا غادي يسالي الفيديو تاع اليوم، غادي نقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم، خليتكم على خير وبخير، وبسلامه عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم بحول الله. يلا بسلامه عليكم.